السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. في هذا الفيديو سنعلق على ما قالته هند بشأن حقوق الحيوانات في مصر والحياة التي يعيشها الحيوانات في مصر، وسنعلق على ما استخدمته من عبارات وكلمات مختلفة. ونبدأ في الصفحة 107 وتحديدا في السطر الأول، حيث تقول هند: يرتبط اقتناء القطط والكلاب الأليفة في مصر بالطبقة الاجتماعية. فتستخدم هند هنا الفعل يرتبط، وعند استخدام الفعل يرتبط لابد من استخدام حرف الباء بعد هذا الفعل. تقول أن أمر يرتبط بأمر آخر، هذا يرتبط بذاك. فاقتناء القطط والكلاب الأليفة في مصر يرتبط بالطبقة الاجتماعية. تقول مثلا أن السعر يرتبط بالإقبال على الشراء، فالسعر يتغير بناء على الإقبال على الشراء، يرتبط به. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الثالث، حيث تقول هند: بينما يتجنبها معظم من يعيشون في شقق سكنية. وتستخدم هند هنا كلمة بينما لتربط بين أمرين يختلف أحدهما عن الآخر. ففي السطر السابق تقول: تشيع تربية الكلاب مثلا في وسط الموسرين الذين يملكون منازل كبيرة مزودة بحدائق، بينما يتجنبها معظم من يعيشون في شقق سكنية. فما تقوله في السطر الثالث يختلف مع ما تقوله في السطر الثاني، ويمكنك أن تستخدم كلمة بينما للربط بين أمرين يختلف الثاني منهما عن الأول. تقول مثلا: يرى الكثير أن الوضع الاقتصادي يتحسن، بينما المؤشرات تدل على أن الوضع لا يتحسن. فالجملة الثانية تختلف مع الجملة الأولى، وللربط بينهما تستخدم كلمة بينما. يرى البعض بأنه صحيح، بينما يرى آخرون بأنه الأسوأ على الإطلاق أو بأنه خطأ. يمكنك أن تقول مثلا: يرى البعض بأن هذا الأمر جيد، بينما يرى الآخرون أنه الأسوأ على الإطلاق. فالجزء الثاني من الجملة يختلف تماما مع الجزء الأول من الجملة، أو يختلف مع الجزء الأول من الجملة، وللربط بينهما تستخدم كلمة بينما. في السطر التاسع تقول هند: أما بالنسبة للقطط والكلاب الضالة في مصر فهي ليست بأوفر حظا من البشر. وعندما تستخدم هذه العبارة ليس بأوفر حظ من، فهذه العبارة تعني أن الوضع ليس أفضل على الإطلاق. أقول مثلا: إن هذه الدولة ليست بأوفر حظا من الدولة الأخرى، أي أن الوضع في هذه الدولة ليس أفضل على الإطلاق من الدولة الأخرى، هما سواء. صديقي ليس بأوفر حظ مني، أي أن كلانا يعاني وليس هناك فرق بينه وبيني، وضعه ليس أفضل مني على الإطلاق، فهو ليس بأوفر حظ مني. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر العاشر، حيث تقول هند: يصبح الحديث عن حقوق القطط والكلاب الضالة مدعاة للسخرية في أغلب الأحوال. وتستخدم هند هنا في أغلب الأحوال. هذه العبارة تعني في الغالب. يمكنك أن تستخدم في أغلب الأحوال أو في الغالب، كلاهما صحيح. هي مدعاة للسخرية في أغلب الأحوال أو مدعاة للسخرية في الغالب، كلاهما صحيح. في السطر الثاني عشر تقول هند: فطبيعتها تجعلها أكثر قدرة على التأقلم مع الظروف القاسية لحياة الشوارع. وتستخدم هند هنا المصدر تأقلم من الفعل تأقلم، وعند استخدام الفعل تأقلم أو المصدر كذلك فلا بد من استخدام مع هذا الفعل. تقول: تأقلم مع ظروف المعيشة، التأقلم مع ظروف الحياة، وهكذا. فلا بد من استخدام مع هذا الفعل.
بعد ذلك ننتقل إلى السطر السادس عشر، حيث تقول هند هنا في السطر السادس عشر: ونظرا لندرة ملاجئ الحيوانات الضالة في مصر تلجأ الحكومة إلى ما أراه إجراء قاسيا وغير إنساني. وهنا تستخدم آلاء عبارة ونظرا لي، أو يمكنك كذلك أن تقول ونظرا إلى ندرة ملاجئ الحيوانات الضالة في مصر، أو ونظرا لندرة ملاجئ الحيوانات الضالة في مصر. كلاهما صحيح، وهما يعنيان بسبب. معنى عبارة ونظرا لي في هذا السياق أي بسبب ندرة ملاجئ الحيوانات الضالة في مصر تلجأ الحكومة إلى ما أراه إجراء قاسيا وغير إنساني. يمكنك أن تقول نظرا لظروفه المعيشية الصعبة قررت الحكومة إعفاءه من الضرائب، أي بسبب ظروفه المعيشية الصعبة قررت الحكومة إعفائه من الضرائب. نظرا لي بمعنى بسبب. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر التاسع عشر، حيث تقول هند: ولكن تبقى تلك الجهود نقطة في بحر لا نهاية له. وهذه العبارة يمكنك استخدامها عندما تريد أن تقول أن شيء هو ضئيل جدا. عندما تقول نقطة في بحر، يمكنك أن تقول مثلا أن هذه السيارة هي نقطة في بحر من ممتلكاته، أي أن له ممتلكات كثيرة جدا، وهذه السيارة هي فقط نقطة في بحر. فهذه عبارة بلاغية يمكنك أن تستخدمها عند الإشارة إلى شيء ضئيل جدا مقارنة بأمر آخر، أو عند فقط الحديث عن شيء هو ضئيل جدا وليس مهم أو وليس له حجم كبير. عظيم. ننتقل بعد ذلك إلى السطر الرابع والعشرون، وفي نهاية الأمر هنا تستخدم هند بينما مرة أخرى. فقط للتوضيح تقول بينما أخرى حبست قطة فمنعت عنها الطعام فكان عقابها هو الجحيم. فهي تذكر هنا أمر يختلف عما ذكرته من قبل. المرأة الأولى سقت كلبا فكان جزاؤها الجنة، والعكس أخرى حبست قطة فمنعت عنها الطعام فكان عقابها هو الجحيم. وللربط بين هذين الأمرين المختلفين تستخدم هند هنا كلمة بينما، وهذا للإيضاح والشرح أكثر مما كنا قد أشرنا إليه من قبل. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. أشكركم شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.